كلمات الشاعر عيد بن عبيد الشدادي. أداء صوت الشعر عبد الرحمن بن محمد العيفان. يا سلام الله على عزوة الروقة والمرشد كل قاله تحققها، قالها لكل جزل هبط سوقه، حارثي كل الأمجاد يطرقها، من بني شداد ساسه ومعلوقه، قوم بن مهرس ترفرف بيارقها. يا بيوت الشعر وبناه وطروق الجزا لها جسن ما يفارق،